بسم الله الرحمن الرحيم. ده فيديو مبسط هنتكلم فيه إن شاء الله على الكلامب سelection، وإن شاء الله بنهاية الفيديو هنكون عرفنا الفرق بين الوينجد والوينجلس كلامبس، الأكتف والباسيف كلامبس، وإزاي نختار الكلامب المناسب لكل حالة. At the start we have two basic kinds of clamps. The winged clamps، ودول بيكون ليهم حاجة اسمها anterior wings، two extensions من الميتال، وليهم حاجة اسمها central wings، and they serve ان هما بيعملوا very good retraction للرابر دام. الوينجلس كلامب ما فيهوش الانتيريور ولا السنترال وينجز، وبالتالي قدرته ان هو يعمل retraction كويس للرابر دام بتكون اقل من الوينجد كلامب. طيب هو ليه انا محتاج برضو يكون عندي وينجلس كلامب؟ ليه هم عملوه؟ الفكرة ان لو شفنا صورة زي كده، احنا هنجيب الهايلايتر، هنلاقي ان في حالة زي كده we have the winged clamp. الوينج اللي موجود ده لو افترضنا ان انا شغال وكانت السنة دي جدلا لو كان فيها كلاس 1 ما كانش هيضايقني، لكن لو انا عندي كلاس 2 الوينج ده احتمال يضايقني اثناء تركيب الريتينر بتاع الماتريكس باند، ولو الكلاس 2 دي كانت ديستال هيبقى الموضوع اكثر صعوبة، والوينجز دولت هيضايقوني جدا في عملية الويدجنج. فحد يقول خلاص طب انا ممكن لو ده 6 وده 7 ان انا اركبه على ال 8. sometimes ممكن يكون ال 8 ده extracted او يكون impacted لاي سبب، وبالتالي تركيب مضطر ان انا اركب الوينجد كلامب على ال 7، فساعتها مش هينفع. انا نيد ان انا اشفت الاختيار الوينجلس كلامب. الوينجلس كلامب عدم وجود الانتيريور وينجز دولت هيخليني ان انا لو عايز اركب، لو انا شغال في ال 6 كلاس 2 سواء ميزيال او سواء ديستال، مش هيكون عندي اي صعوبة في تركيب الماتريكس باند والريتينر بتاعتها وعملية الويدجنج. and therefore لو انا شغال في سنة كلاس 2 وهقدر ان انا اركب الكلامب على سنة بعيدة عنها، يعني يكون الكلامب موجود على ضرس وفي ضرس تاني وبعد كده السنة اللي انا شغال فيها اقدر اركب وينجد كلامب عادي. لو انا مركب الكلامب على الضرس اللي جنب المولر اللي انا شغال فيه على طول، it's better for me ان انا اركب الوينجلس كلامب عشان ما يضايقنيش خالص في الويدجنج ولا المتروسينك. طيب نبدأ بجزء الوينجد كلامب. معظم الناس بتحب تشتري الكلامب اللي بيتباع في السوق، غالبا بيسموه الكلامب الباكستاني. عيبه ان هو بيبقى بيبقى حجمه كبير شوية، مش بيفت كل اشكال الاسنان. ساعات في ناس ممكن تبقى مركبه على مولر ويلاقيه طار وفي وشه، يعني ما بيبقاش ستيبل خالص. if I would recommend for youth something I would recommend تشتروا two clamps ال 12A وال 13A. هما winged clamps بس ليهم ميزة ان هما بيبقى فيهم شوية serrations. السريشنز دي بيخليهم ان هما يكونوا يعملوا better clamping لأشكال مختلفة جدا من المولرز. طبعا بينزلوا في صورة pair right and left، بيبقى اللارج بيك ده موجه بكل والنارو بيك ده موجه ناحية البالاتال. يعني في الكاست زي كده هنلاقي ال 13A هنا عند البكل سيرفيس هيبقى عندنا الوايدر بيك، وعند البالاتال سيرفيس هيكون عندنا النارو بيك. and therefore ال 12A هنستخدمه في اللور رايت مولرز او الابر ليفت مولرز، وال 13A هنستعمله مع اللور ليفت مولرز والابر رايت مولرز. في ميزة تانية ان شوية السريشنز اللي في الجوز دي شوية بصة ايبيكال، وده بيخليه لو السنة يعني slightly يعني partially erupted او مش erupted كويس، ممكن ان هو somehow يقدر ان يعمل لها very good clamping. طيب فيما يخص الوينجلس كلامب، ايه اشهر واحد احنا ممكن نستعمله؟ كلامب اسمه ال W3، وفي كلامب تاني كويس جدا اسمه كلامب رقم 26. قلنا زي ما قلنا هنستعملهم في حالة ان انا شغال مركب الكلامب على المولر اللي جنب السنة اللي انا شغال فيها، فانا مش عايز حاجة تضايقني خالص. however sometimes تبقى السنة دي ممكن ان انا اكون شغال فيها نفس السنة كلاس 2، ساعتها الكلامب ده ممكن هو نفسه يضايقني في تركيب الماتريكس باند. ساعات تبقى نفس الضرس ده موجود فيه كلاس 5 في البكل، فممكن يبقى الكلامب ده مضايقني شوية.
ففي حالات معينة ببقى محتاج ان انا استعمل برضو وينجلس كلامب بس يكون باصص ايبيكال اكتر عشان يديني more accessibility. and therefore الكلامبس بنقسمها يا اما passive او active. الباسيف كلامبس زي W3 اللي عرضناه من شوية بتبقى التو جوز بتاعه باصين هوريزونتال لبعض. الاكتف كلامبس بيبقى الجوز باصة in an apical direction، وده زي ما قلنا بيخلي ان هو يقدر ان هو يعمل شوية retraction للجنجفة، يقدر ان هو يعمل كلامبنج لسنة شوية مش completely erupted enough. ف we resort to those clamps في الحالات دي. دي صورة للكلامب اللي بيبقى الاكتف. you can see how much ان هو بيرتراكت الجنجفة الى حد كبير. من اشهر الكلامبس دول تو كلامبس، كلامب اسمه B1 او برينكر 1 وكلامب اسمه W8A. طيب نشوف هنا كيس زي كده. احنا عندنا ال 7 وال 6 فيهم باك تو باك كلاس 2. لو انا ركبت وينجد كلامب اكيد مش هعرف اعمل ميترسنج وويدجنج بشكل كويس. لو ركبت ال W3 ممكن ال W3 يبقى ماسك على ارتفاع اعلى شويه فيضايقني في الانسيرشن اوف ذا ماتريكس باند وتركيب الريتينر بعد كده. ففي حاله زي كده ال W8A هيكون باصص ايبيكال الى حد كبير، هيساعدني ان انا اعمل proper matricing and proper wedging، وبعد هقدر ان انا ابني السنه بسهوله and then I can apply الماتريكس باند على السنه الثانيه and apply my ring وابني الاذر مولر بشكل very simple. لو لاحظتوا شوفوا الكلام how it is ان هو باصص apical ومديني accessibility كويسه جدا ان انا ابني الريستوريشن بتاعي. حالة تانية سنة زي كده lower 8 في كلاس 2 وفتحة كمان with buccal extension كبيرة ونوعا ما subgingival. ده الكلامب اللي موجود ده W8A فعلا هو قادر ان هو epically positioned وعامل traction كويس للجنجفة. وهنا مستعملين شوية تeflon tape عشان لو في شوية leakage بسيط نقدر ان احنا prevent الليكج ده and we use it ان احنا نbuild our restoration بشكل سهل جدا. and therefore we resort للactive clamps دولت once ان انا محتاج more apical insertion of the clamp. فممكن حد يجي في باله طب انا ليه اشتري ال W3؟ طب انا ال W8A ده يعتبر universal بالنسبه لي. احنا بنستعمل ال W8A في الحالات اللي انا مضطر استعمله فيها لان هو شويه بيعمل تروما جامده للجنجفة وبيبقى مؤلم للعيان وبيحتاج طبعا انت تبقى مدي انستيزيا قويه جدا للمريض بتاعك. ولكن لو انا ما عنديش كيس في هذه الصعوبه والسنه completely erupted وما عنديش اي احتياج ان انا اركب الاكتف كلامب it's more gentle للمريض بتاعي ان انا اركب له كلامب باسيف زي ال W3. طيب في عيله تانية برضو من الاكتف كلامبس برضو اسمها tissue retractors ان هم عندهم قدره ان هم يزقوا الجنجفة in an apical position. البرينكر كلامب ال B1 هو نفسه زي ال W8A بس بنستعمله مع اللور مولرز بيكون التو بيكس بتاعته نفس السايز. في كلام تاني اسمه البي 2 بيبقى عنده وايدر بيك وبكلي ونارو بيك بالاتال، وبرده البي 3 وايدر بيك بكل نارو بيك بالاتال، وبنستعملهم في الابر رايت اند ليفت مولرز. دي مثلا صورة بتوريني البي 1 كلامب ان اكشن، وهنا باين قوي ازاي هو قادر يعمل ريتراكشن كويس للرابر دام ويكسبوز ليا التو ستراكشر عشان اقدر بعد كده ان انا to build up these tooth. في another types of clamp من عيلة البرينكر زي الكلامب اسمه البي 5 او البرينكر 5. البرينكر 5 بنستعمله مع لو انا عندي كلاس 5 subgingival في الانتيريور تيث او في البريمولرز I can use it. بيبقى الجو بتاعته بتبقى صغيرة somehow apical وبتعمل لي very good retraction للجنجفال تيشو. اختلافه ايه عن الكلامب اللي هو 211 اللي الناس بتستعمله باترفلاي عادي؟ ان الكلامب ده بيكون باسيف وبتبقى الجو بتاعته كبيرة جدا فمش بتديني accessibility ومش بتقدر تزق الجنجفة in an apical direction. يعني نشوف كيس زي كده الابر lateral ده بعد ما خلصنا preparation it was very subgingival we used the B5 clamp ان هو بيزق الجنجفة apical كويس وبيثبت الرابر دام. كلامب قوي، كلامب very stable، واقدر اعمل my matricing. و sometimes ان انا ممكن استعمل البارتس بتوع الكلامب ان انا مثلا اربط في الماتريكس باند عشان اثبتها or whatsoever
تعديل انا عايز اعمله في الماتريسنج بتاعي. كيس زي كده مثلا، سنه زي كده، لا انا عندي very deep subgingival margin B5 clamp in action هيكسبوز ليا السنه ويسمح لي ان انا اظبط البريباريشن بتاعتي واطلع بنايف ايدج مارجن بحيث يبقى ما يكونش عندي اي اوفر هانج على الجنجفه. ودي حاله اتعملت بعد ما اتبنت بالبي 5 كلامب وشفناها افتر 1 ويك. this kind of gingival healing بتوريني اهميه ان انا اكون عامل very good retraction عشان ما يكونش عندي اي اوفر هانجز subgingival. في كلام تاني اسمه البي 4، ده بيبقى كانه نص الباتر فلاي او نص البي 5. بنستعمله برضو لو انا عايز اعمل جنجفال ريتراكشن في الانتيريورز او البريمولرز، بس طبعا لان الكلام ده يعتبر نص الباتر فلاي فهو بيبقى ليس ستيبل شويه عن البي 5. ولكن انا بستعمله لو انا محتاج مور اكسسبيليتي او مور سبيس، لان البي 5 في بعض الحالات قد يكون الوينج التاني او البارت التاني من الكلام بيضايقني فور accessibility. مثلا كيس زي كده we are working in this canine، عندنا subgingival caries، الريتراكشن كول مش enough ان احنا نقدر حتى نكمل excavation الكيريس ليجن. نقدر نشوف هنا ازاي البي 4 عامل ريتراكشن عظيم جدا للجنجفا، وقادر ان انا الرابر دام ان انا اعمل لها انفيرجن جوه السيركس كويس، اقدر اكمل preparation بتاعتي، اقدر بعد كده اعمل restoration بشكل very easy and very simple ان شاء الله. لازم نخلي بالنا ان لو انا بستعمل بي 4 كلام ان هو كلام ضعيف ما يقدرش هو يشيل الرابر دام لوحده، وبالتالي انا دايما بكون مركب تو بري مولر كلامس على البري مولرز، والكلام ده على السنه اللي انا هبدا اشتغل فيها اقدر ان انا اركب البي 4 عشان يعمل لي مور جينجفال ريتراكشن لوكالايزد للاريا اللي انا هبدا اشتغل فيها ان شاء الله. And to summarize it، انا محتاج اشتري ايه as a start kit ليا؟ محتاج اشتري 2 وينجت كلام، نرشح ان انتوا تشتروا ال 12A وال 13A، ومحتاج ان انا اشتري كلام وينجلس W3 في حالة ان انا مضطر ان انا اركب الكلامب على مثلا ال 7 وانا شغال في ال 6، او اركبه على ال 8 وانا شغال في ال 7. وفي بعض الحالات محتاج اركب كلام قوي اكتف اسمه W8A زي ما يكون السنة فيها كلاس 5 subgingival او السنة مش completely erupted. I can use this kind of clamp. او لو انا شغال في مولر وعلى نفس المولر مركب الكلامب وهو في كلاس 2، فالكلامب ده بيديني مور accessibility. محتاج اشتري 2 بري مولر كلامبس عاديين جدا الباكستاني، وهستعملهم لو انا بعمل اي سمسور شغال في الانتيريور ريجن هابلايت، وهاجي على السنه اللي انا هشتغل فيها سبيسيفيكالي فيها كلاس 5 or whatever I can apply فيها بعد كده البي 4 او البي 5 كلامب. ويفضل يكون معايا كيت زي البرينكر كيت فيها البي 1، قلنا ده كل الكيت دي عباره عن اكتف كلامبس، البي 1 مع اللور مولرز، البي 2 مع الابر ليفت مولرز، البي 3 مع الابر رايت، البي 5 والبي 4 الاثنين بيكونوا مع الانتيريورز والبريمولرز، ولكن البي 5 مور ستيبل عن البي 4، بس البي 4 بيديني مور اكسسبيليتي في بعض الحالات على البي 5. ربنا يوفقكم ولا تنسوني من صالح دعائكم. شكرا جزيلا.